نرحب بحضراتكم مرة تانية معانا في صباح النور، والفقرة اللي قلنا من شوية كده يمكن تكون عاملة مشاكل كتير، لكن الحقيقة احنا بنحط المشكلة الوحيدة فيها في الصوت المزعج، مشكلة الشخير. كتير ناس بتشخر لأسباب ممكن ما تبقاش عارفة هي ايه، ويقول لك اصل انا ما بحسش بنفسي والصوت العالي والطرف التاني ما بيعرفش ينام. وكمان في ناس بتلاحظ ان الاطفال بيبقى يعني اطفال صغيرين وصوت نفسهم عالي وشخيرهم والصوت عالي، لكن النهارده عايزين نقف عند الموضوع ده من زاويه مختلفه تماما. هو الشخير ده ممكن يكون خطر على الصحه، ممكن يكون مؤشرات لحاجات تانية صحيه احنا مش واخدين بالنا منها، ممكن يكون بيسبب لا قدر الله الوفاه، وحد بيحس مش بيحس بيجيله خنقه اثناء النوم، محتاج تدخل جراحي، محتاج لعلاج، ولا ايه الموضوع؟ هل ليه علاج ولا ملوش؟ اسمحوا لي ان انا ارحب بضيفنا دكتور محمد الزادي، استشاري جراحات ومناظير الانف والاذن والحنجره بكليه الطب جامعه عين شمس. صباح الفل يا دكتور. صباح النور، عامله ايه؟ منورنا جدا يا دكتور، اهلا بيك. الله يخليك، اهلا وسهلا. عايز ابتدي مع حضرتك السؤال اللي هو يعني كتير مننا ما يعرفوش، هو يعني ايه شخير؟ يعني ايه الميكانيزم اللي خلى الواحد يبتدي يبقى عنده موضوع الشخير دي؟ في ناس ما بتبقاش بتشخر خالص ومره واحده يبتدي يدخل في مرحله الشخير، وفي اطفال وفي كبار وفي رجاله وفي سيدات عندها موضوع الشخير. فالصوت ده بيطلع يعني ايه اللي بيخلي الصوت ده يتعمل؟ يعني بص، هو شخير ده يعني صوت بينتج منك اثناء النوم. تمام. واخد بال حضرتك؟ الصوت ده معناه ان في مشكله في او ضيق او انسداد في المجرى الهوائي. المجرى الهوائي بتاعنا، الهواء بيدخل عن طريق الانف، بيكمل معانا في البلعوم الانفي، وبعدين البلعوم الفمي، وبعدين الحنجره، القصبه الهوائيه، ثم الرئتين. اي حاجه بتاثر او على مرور الهواء خلال الباسوي او الطريق اللي انا قلت لحضرتك عليه ده بينتج عنه صوت شخير. شخير يعني بالبلدي كده زي معافره، انا عايز اخد النفس، الهواء مش بيدخل كويس، خناقه. في خناقه في خناقه، الخناقه دي بينتج عنها صوت. اي خناقه لازم يبقى فيها صوت. طبعا بتتفاوت بقى، في ناس صوت يعني في ناس الشخير عندها بيبقى هادي شويه بالظبط. ما هو كل لما معدل الانسداد او معدل الضيق كان اكتر كل ما الصوت بقى اعلى. يعني لو عندي ضيق شديد يبقى الصوت بتاع الشخير عالي، كل ما الضيق كان اقل كل ما الشخير كان اقل. في حد ممكن بيشخر في مجرد ما يحط راسه كده ويروح في النوم يبتدي الصوت. مظبوط. وفي حد بيبقى متاخر شويه، وزي ما حضرتك قلت الصوت ودرجاته وبتاع. في حد يبقى هو مش مدرك انها مشكله فيقول لي اصلي ما حسيتش بنفسي، اصل كنت نايم والمخده مش مظبوطه. هو الشخير كلام جميل قوي. هو احنا الشخير عندنا لازم نقسمه لحاجتين، شخير مؤقت وشخير دائم. مؤقت ودايم بالظبط. المؤقت ده اللي هو ايه بقى؟ المؤقت ده اللي هو مش على طول. يعني ايه؟ يعني انا بقالي يومين 3 بشخر وبعدين خلاص بطلت اشخر مثلا. يقول لك اصل انا كنت بشخر عشان كنت اليوم ده تعبان، مرهق تعبان، عنده دور برد واحتقان وجيوب انفيه ومناخيره مقفوله ومش عارف نفس منها كويس، ففتح بقه فبدا يشخر. رقبته كانت معوجه، فقلنا الباسوي بتاع الهواء مش ماشي مظبوط، فلما عدل رقبته بقى الباسوي بتاع الهواء مظبوط. واخد بال حضرتك؟ فدي كلها حاجه مؤقته، حاجه عارضه تزول بزوال السبب، مره، يومين 3 اسبوع. واخد بال حضرتك؟ لكن الشخير الدائم ده واحد على طول وبقاله فتره، ومنين ما ينام ينتج عنه صوت، ملهاش علاقه بوضعيه الراس بتاعته. طب دكتور، في حد ممكن يقول لحضرتك انا عملت مثلا الاشاعات المطلوبه، رحت لدكتور انف واذن وقال لي ان انا ما عنديش حاجه وصوت الشخير عالي جدا، في حاجه كده يعني ممكن يبان انه ما عنديش مشكله لكن الواقع بشخر مش عارف ليه؟ هو الفكره كلها في ايه؟ اول حاجه ان العيان لازم يتفحص جيدا عن طريق المنظار. مش هنفحص الانف بس، لا ده انا همشي زي ما قلت لحضرتك مع خط سير الهواء. طيب مشيت مع خط سير الهواء والانف تمام زي ما حضرتك قلتي، ومنطقه الحلق كويسه وكل حاجه كويسه تمام التمام، ابدا ادور على انذر كوزز زي الاوبيزيتي مثلا، السمنه. ما هو السمنه دي لوحدها ممكن تعمل لي شخير. ممكن ادور على ادويه ممكن بياخدها زي المهدئات، زي الادويه النفسيه، دي ممكن تعمل لي شخير. واخد بالك؟ فببدا ادور بقى على انذر كوزز بعيده عن
الموضوع بتاعنا او يعني الباسوي بتاعنا. طب هل ممكن يكون حد مثلا اعتاد الشخير بس بعد ما بقى بيمارس رياضه معينه يقول لك انا ما بقتش اشخر بعد ما امارس رياضه؟ لان انا دلوقتي كنت اوبيز وكنت تخين، فما بدات اعمل نظام غذائي كويس، بدات اعمل دايت، بدات اروح الجيم، بدا وزني ينزل، بدا ان انا اشد العضلات بتاعتي واقلل من الترهلات اللي عندي، طبعا الشخير قل طبعا. يعني لو حد جسمه مش تخين رفيع ما عندوش مشكله بس بيلعب رياضه لكن بيشخر، يبقى هنا المشكله لازم نبقى ندور بقى على خط سير الهواء بقى. خط سير الهواء. انا مش عايز ادخل على العلاج على طول يعني. أيوة. بس حضرتك يعني مؤقتا كده، هو العلاج ممكن لازم جراحه؟ يعني احنا برضو اللي بيخلي الناس ما بتروحش الدكتور الانف والاذن، اول ما هروح هيقول لي عمليه. أيوة. انا مش عايز اعمل عمليه. بص حضرتك، هو الفكره كلها احنا لازم نقسم الشخير الاول. احنا هنتكلم عن اطفال ولا هنتكلم عن كبار؟ ايه الفرق ده حاجه وده حاجه؟ حاجه وده حاجه. لا نتكلم عن الاطفال الاول. طيب خلينا نتكلم عن الاطفال. ايه اشهر الاسباب اللي بتعمل شخير في الاطفال؟ اشهر حاجه الادينويد اللي هي لحميه خلف الانف. طيب هل كل طفل عنده لحميه خلف الانف ممكن تبقى هي سبب الشخير؟ لا طبعا. ليه؟ لان ممكن يبقى عندي ادينويد لحميه خلف الانف حجمها صغير، ما هياش هي مشكله الشخير، مش عامله لي مشكله. واخد بال حضرتك؟ يبقى عشان اقول ان اللحميه اللي عند الطفل دي هي سبب الشخير، لازم يبقى حجم الادينويد كبير او حجم اللحميه كبير قافل البلعوم الانفي. واخد بال حضرتك؟ طيب تاني سبب ممكن يعمل شخير في الاطفال اللوز. طب هو كل طفل عنده لوز بيشخر؟ لا يا جماعه، يبقى لازم يكون حجم اللوز كبير، حاجه اسمها كيسنج تونسل، قافل عندي الممر الهوائي من خلال الحلق. يعني قافل عندي منطقه البلعوم الفمي اللي هو الاوروفارynx. واخد بال حضرتك؟ طب لو اللوز حجمها صغير، لا ما هيش هي السبب. تمام. في اطفال بتشخر لانها عندها مشكله في مفصل الفك وبتجز على اسنانها وقت النوم. دي يعني الجز على السنان ده مشكله في الفك؟ مشكله في الفك. احنا ساعات بنفتكر ان دي حاجه نفسيه بس يعني. جميل، ما هي حاجه نفسيه ادت الى ان انت بتجزي على اسنانك، فممكن تبقى المشكله في الفك نفسه فمحتاج دكتور اسنان، او ممكن تبقى مفيش مشكله في مفصل الفك وزي ما انت قلتي يبقى الموضوع نفسي، ولما نعالج الطفل ده نفسيا هيبطل يعمل القصه دي. يبقى بيدخل فيها شق الاسنان وشق النفسي. أيوة. ممكن يبقى ما عندوش لحميه كبيره، ما عندوش لوز كبيره، ما عندوش مشكله جز على اسنانه، ممكن يبقى التركيب التشريحي نفسه بتاع منطقه الفم عنده فيه مشكله. أيوة. واخد بال حضرتك؟ الفك راجع لورا، يعني التركيب التشريحي نفسه الاناتومي نفسه بتاع منطقه الفم ومنطقه الفك. طب انا هستأذن حضرتك. واخد بال حضرتك؟ دي مشاكل. طيب هنكمل مع حضرتك بس معايا تليفون لحضرتك. معايا استاذه مريان، اهلا بيكي. اهلا بيكي يا استاذ اسحاق، ازي حضرتك؟ الله يخليك، اتفضلي سؤالك. بقول لحضرتك انا معايا اخويا عنده 23 سنه والعظمه بتاعت مناخيره اتكسرت وهو صغير ولحمت على الغلط على الكسره، ولما بينام بيفتح بقه برضه، ورحنا كشفنا له عملنا له اشعه اول امبارح والدكتور قال هو كده محتاج عمليه لازم يعدل العظميه دي. ايوه. طيب. على طول فاتح بقه ودوره وجعه على طول وهو نايم بيصحى. خلاص عينينا يا مدام مريان، عينينا لحضرتك. ده لازم بقى يعمل عنده كسر في ده بيبقى حاجه اسمها اعوجاج في الحاجز الانفي او انحراف في الحاجز الانفي. ده بيبقى عندي جنب مقفول بهذا الاعوجاج وبيبقى الجنب التاني واسع، يعني جنب ضيق قوي، لان الحاجز الانفي ده المفروض ان هو موجود في النص. فلما حصل اعوجاج او انحراف في الحاجز الانفي اصبح النهارده في جنب ضيق قوي وجنب واسع قوي. بس الفكره كلها ان حتى الجنب الواسع قوي ده بيحصل فيه ان الغضاريف بتاعه الانف في الجنب الواسع ده بتتضخم وتكبر، المكان واسع فبتاخد راحتها فبتكبر، فبتقفل برضه فاصبح الجنبين مقفولين. وبناء عليه لازم يتم استعدال هذا الحاجز الانفي بحيث الجنب اللي هو ضيق نظرا لاعوجاج هذه العظميه اللي هي بتقول عليها اللي هي الحاجز الانفي يبقى الباس واي مظبوط ومناسب، والجنب الثاني نعمل الغضاريف. فالعمليه اسمها استعدال حاجز انفي وتصغير غضاريف الانف. وبتتعمل ببساطه ولا يعني بتبقى؟ هي كان زمان طبعا العمليه دي صعبه جدا وبتتعمل جراحه والموضوع كان
صعب جدا. دلوقتي لا، احنا يا دوبك بس بنعدل الجزء اللي هو منحرف ده باستخدام المنظار. ايه ده بتتعمل بالمنظار؟ بالمنظار بنستعدل الجزء اللي هو منحرف ده او الجزء المعوج ده. واخد بال حضرتك؟ وتصغير الغضاريف بقى سهل جدا برضو دلوقتي، بقينا بنعمله بالمنظار. وفي تقنيه حديثه اسمها الكوبليشن بلازما اللي هي بالتبريد. دي حاجه مش زي الاول وجراحه وبتاع وموضوع صعب. ما بقتش عمليه بمعنى عمليه لا خالص صعبة خالص، الناس تخاف منها. سهل جدا جدا جدا. وبنقوم بتصغير هذه الغضاريف بحيث برضو ان الجنب اللي هو واسع على الحقيقه هو ضيق بسبب هذه الغضاريف المتضخمه. بنصغر الغضاريف بالكوبليشن وبنعدل الحاجز الانفي بالمنظار. الدنيا بتبقى كويسه جدا واللي بياخد نفسه طبيعي من خلال الانف. عندنا جمله دايما بتتقال يا دكتور، واكيد حضرتك بتسمعها اكتر مننا، انا لما بعمل لو عملت اللحميه هترجع تاني. هي بترجع تاني؟ هي اللحميه لو انت داخل تقصها يعني زي زمان هتعملها جراحه وتقصها هترجع تاني. واخد بال حضرتك؟ لو حضرتك عاملها بالمنظار وجهاز اسمه المايكرو ديبرايدر وشايل الجيوب شايل اللحميه من اساسها من الجيوب الانفيه بالمنظار ومنظف كويس بجهاز المايكرو ديبرايدر، والعيان بعد العمليه مشي على علاج محترم للحساسيه وعمل كنترول على الحساسيه، احتماليه الرجوع ضعيفه جدا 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 جدا. يعني سبب رجوعها كان طريقه العمليه او الجراحه، انها ما بتتشالش من اساسها وما بعملش كنترول على الحساسيه بعد العمليه. يعني ايه بقى اعمل كنترول على الحساسيه؟ يعني لازم اخد علاج حساسيه بعد العمليه. ما هي ايه سبب طلوعها؟ لسه الحساسيه. تمام، انت كده عملتي العمليه بتاعتك وعملتيها كويس ونظفتي الجيوب الانفيه بالمنظار وجهاز المايكرو ديبرايدر وخلاص اللحميه ما عادش ليها اثر واتعملت تمام 100% ومظبوطه تمام التمام. لازم بقى تعالجي السبب اللي هو اصلا كان خلاها تطلع من بالظبط، اللي هو الحساسيه بقى. طب استاذ حضرتك معانا تليفون تاني. استاذ فرج الله، صباح الفل. صباح الورد. صباح الورد على حضرتك، اتفضل. الله يخليكي. ازيك يا استاذه هبه؟ الحمد لله، اهلا بحضرتك، اتفضل السؤال. صباح الفل عليك. الله يخليكي. صباح الفل على الدكتور. صباح الفل. اتفضل سؤالك يا استاذ فرج. انا بالنسبه لي انا عندي 75 سنه. ربنا يديك الصحه. الله يخليكي. وبعدين بعاني من حكايه الشخير. بس هو ده اللي ساعدني. لكن من زمان موضوع الشخير ده، هل سبق عملت عليه اي اشاعات او كشفت ولا لا؟ لا ما كشفتش عليه. من سن قد ايه يا استاذ فرج الله وموضوع الشخير ده ملازمك؟ من زمان قوي؟ من اكتر من حوالي 20 سنه. تمام ماشي يا استاذ فرج الله، انا حاضر. هيحتاج فحص طبعا بالمنظار. نشوف منطقه الانف، نشوف الحاجز الانفي في اعوجاج ولا لا. نشوف الغضاريف متضخمه ولا لا. بس ده معناه انه مش بيعاني منه من هو صغير. هو بيقول هو عنده 75 سنه وبيعاني منه، بيقول من 20 سنه. ممكن يكون مش حاجه ملازمه من زمان. وزنه زاد. ممكن. طب حضرتك ممكن يكون عنده ترهلات في منطقه سقف الحلق اللي هو سكبيره وترهلات في منطقه سقف الحلق، فده قفل مجرى التنفس من خلال البلعوم الفمي. لو حد يا دكتور ليه علاقه بفكره السمنه، لان معظم اللي جسمهم مليان غالبا بيشخر. تمام. فلازم يخس. يخس الاول وبعدين يجي لي، ده الافضل. طب في ناس فكره الخسسان دي صعبه جدا. ما هو الخسسان ده هيعمل دايت او الامور تمشي معاه في الدايت بطريقه كويسه، دايت وجيم ويظبط الاكل بتاعه وياكل اكل صحي. اوكي، مش هينفع يبقى هيروح عند الناس اللي هي بتاعت جراحات السمنه ويعمل له عمليه تكميم تحويل مسار يخس. يعني الدايت دلوقتي ما عادش معضله زي زمان. الدايت لوحده في ظل الجراحات الحديثه بتاعت السمنه يعني. الدايت لوحده يخليه ما يحتاجش الدكتور ولا لازم الاثنين؟ لو هو مش اوفر ويت قوي. لا بتكلم على الانف، على مشكله الشخير. لو خس ممكن يبطل يشخر لوحده ولا زي ما حضرتك بتقول يخس وبعدين يجي؟ لا، يخس وبعدين يجي نقيم الحاله بقى بعد ما يخس. هل هيحتاج تدخل جراحي مننا؟ وفي حالات ما بتحتاجش تدخل جراحي. يعني مثلا ممكن واحد يبقى عنده حساسيه والحساسيه مكبره الغضاريف، واخده بال حضرتك، ولعلى ما بنديله علاج للحساسيه وبنديله علاج للغضاريف والغضاريف حجمها بيصغر، بيبدا يتنفس طبيعي من الانف، بيقفل بقه، بيبطل من غير جراح، من غير عمليه. اذا الموضوع مش كله جراحه، لا، في علاج طبي ودوائي. بنعرفها ازاي يا دكتور؟ يعني الاول بيبقى فيه اشعه مقطعيه مثلا؟ احنا بنفحص بالمنظار ونبدا نقيم الحاله وندي علاج ونشوف استجابه المريض بعد كده في الفولو اب. هل استجاب كويس للعلاج الطبي؟ هل بدا يتنفس كويس؟ هل العلاج ماشي معاه كويس ولا لا لم يستجيب؟ ففي الحاله دي بنضطر للتدخل يعني. معلش هرجع لحضرتك خطوه لورا. الاطفال، تمام، الاطفال بيتعمل لهم نفس الفحص غالبا؟ ممكن اروح يعني يعمل لوز فيبقى تمام؟
بمعنى مش فاهم قصدي يعني انا قلت لحضرتك لازم يكون اللوز حجمها كبير، ولازم تكون سد منطقه البلعوم الفمي. لما هيعمل اللوز الشخير هيبطل. طبعا ده اللي بقى بتكلم للطفل. مظبوط. لو متشخص صح الشخير هيروح، واخد بال حضرتك. طيب انا عملت عمليه اللوز واللحميه لابني او بنتي بس لسه في شويه شخير. أيوة. يبقى في انذر كوز، يبقى اللوز واللحميه ومعاهم سبب تاني. زي ايه السبب التاني؟ ممكن يبقى الطفل ده عنده حساسيه في الانف فمخليه الغضاريف متضخمه قافله الانف، يبقى ده يحتاج ياخد حساسيه للانف، علاج حساسيه انف عشان الانف تتفتح علشان يتنفس منها كويس عشان يبطل يشخر. طيب بيجز على اسنانه، رحنا لدكتور الاسنان او رحنا لدكتور الامراض النفسيه وظبط القصه دي فالشخير راح. عنده مشكله في الانف نفسها، في الخلايا اللي بتفرز اللي بتقوم بعمليه الافراز بتاع الانف، في الخلايا دي بتفرز سكريشنز بتبقى فيزيد، واخد بال حضرتك، افرازات سميكه. تمام. طب يا دكتور بالنسبه عايز اقول لحضرتك الكبار، يعني هل النسبه في الرجاله فعلا بتبقى اكتر من الستات؟ وليه؟ ايه الفرق بين الراجل والست في القصه دي؟ ملهاش علاقه بالراجل او ست، هي ليها علاقه ده عنده سمنه، ده ما عنده، هي عندها، هو ما عندوش، يعني الموضوع ملوش علاقه. بس الشائع كتير بينا ان الراجل هو اللي بيشخر اكتر، يعني تلاقي الستات اللي بتشتكي من الراجل اللي مرهق بقى طول اليوم في الشغل، راجع تعبان، بيبذل مجهود جامد، ممكن يكون عشان الراجل بينام الاول يا دكتور فالست بتتهمه. لا ومن فضلك يا دكتور لو سمحت، الافورت اللي بيبذله بره وبيرجع ينام تعبان، راسه بتبقى مش معدوله. شقيان لا يا دكتور، طب ما هي شقيان على فكره، بس هي دكتور ما تحطش مبررات، طب هي بتشتغل في البيت وبره اكتر منه، فكده الموضوع هيروح بعيد عن ده. الدكتور طيب انا عندي بقى اسئله على خطوره الشخير، بس ناخد سؤال مريم ونكمل. يا مريم صباح الفل. صباح الخير يا استاذه هبه. صباح النور، اتفضلي يا مريم. انا عندي ابني عنده 11 سنه وعملت له اللوز واللحميه. تمام. وبيسكر وهو نايم. 12 سنه؟ بقى 12 سنه بعد العمليه. بقى له قد ايه؟ بقى لها قد ايه العمليه يا مريم؟ بقى لها 3 سنين. تمام. بعد ما عمل العمليه الشخير هدي وراح ورجع تاني؟ ولا من ساعه ما عمل العمليه مفيش تحسن؟ سامعه يا مريم؟ ما كانش بيسخر قبل العمليه اصلا. امال انت عملتي العمليه ليه؟ انا كانت اللوز عشان اللوز. لكن ما كانش بيعاني من الشخير. عملنا له عمليه عشان اللوز، راح الدكتور قال هنسيب له اللحميه بالمره. تمام. يعني العمليه وزنه يا استاذ وزنه تقيل شويه؟ السؤال لا رفيع يعني ولا تخين؟ لا طبيعي، ما لا رفيع ولا تخين، وزنه كويس. طيب ماشي. يعني 12 سنه نحتاج نفحص الانف كويس جدا عشان نشوف ممكن يبقى عنده حساسيه. هي بس اللي قلقها انه قبل ما يعمل العمليه ما كانش بيشخر. تمام. فبعد العمليه ابتدى عادي جاله حساسيه في الانف. الافرازات بتاعه الانف زي ما قلت لحضرتك فيها مشكله انها سميكه، بيجي له بيلعب في الانف مثلا وبيطلع له شويه قشور فسد مجرى التنفس، واخده بال حضرتك؟ هي محتاجه توديه محتاجه الانف يتفحص كويس بالمنظار ويتشاف، واخده بال حضرتك؟ ممكن يكون كان عنده لحميه وكان حجمها صغير والدكتور شالها ورجعت تاني او ما شالهاش اصلا. انا مش عارف القصه ماشيه ازاي، او الافرازات بقى. طب يا دكتور الخطر او القشور او حساسيه الشخير ده خطر على الصحه؟ يعني خطر. لا انا اهملت، انا قلت لو هي جت على قد الصوت ادينا مستحملينه، يعني ممكن حد يقول خلاص ما حدش اشتكى منه. هو ان اللي بيقلقني ان احنا بندخل من مرحله الشخير لمرحله اسمها سليب ابنيا، الا وهي انقطاع النفس اثناء النوم. ودي الخطر عندي. لو جت على قد الشخير تعدي. ولو انها برضو بتعمل مشاكل اجتماعيه زي ما حضرتك عارفه، ولكن انا مشكلتي كلها مش مع الشخير قد ما مشكلتي في انقطاع النفس اثناء النوم، لان انقطاع النفس اثناء النوم الاكسجين بيقل، ثاني اكسيد الكربون بيعلى، ده ممكن يعمل لي ارست، ممكن يموت اصلا. يعني ممكن يعمل اختناق ويموت. فلا ما يعني الموضوع مش بالسهوله اللي انت متخيلاها. في ناس عندها مشاكل في الضغط ومشاكل في السكر، بيتابع مع اخواننا بتوع الباطنه والضغط ما بيتظبطش والسكر ما بيتظبطش وبياخد علاج ويغيره ومفيش فايده. تمام. القصه كلها في ايه؟ ان هو ما بيعرفش ينام نوم هادي ومظبوط، فده مأثر عليه في تظبيط الضغط وتظبيط السكر. يعني هو اول ما يحس، يعني لو اتكرر معاه انه هو نايم حد بيقول له ده انت كنت بتشخر جامد، دي زي ما حضرتك قلت رغم المشاكل الاجتماعيه بس تعدي، لكن لو حس نفسه بيضايقه بيصحى الصبح من النوم مخنوق غير كده بيصحى حاسس ان هو ما نامش، وتلاقيه بينام على نفسه وتلاقيه مش عارف يشتغل، ما هو طول الليل قاعد في الخناقه
بتاعه النفس، فتلاقيه يقول لك انا حاسس صاحي من النوم، انا حاسس ان انا ما نمتش كويس، وحاسس ان انا عايز انام، وعلى طول كسلان، وعلى طول مش عارف يشتغل، ويقعد في اي حته ينام. ما هو مش لانه ما نامش كويس أصلاً. ما نامش كويس بالظبط. تمام. طب يا دكتور يعني هل ممكن الامر بيحتاج بس العلاج دوائي والدنيا تبقى زي الفل؟ وهل هل العلاج الدوائي بيقتصر بس على فكره الحساسيه ولا ممكن حاجات تاني؟ لا، على حسب بقى هو المشكله عنده فين، وبتبدا تشتغل عليه بالعلاج الدوائي. يعني لازم فحص. لازم فحص. بنشوف الاول الدنيا مشيت في العلاج الدوائي، اوكي، ما مشيتش في العلاج الدوائي بنضطر لقصه الايه. في ناس بتمشي بنقط كده بيحطوها، اخطر حاجه. معلش يا دكتور قول لنا عليها. موضوع النقط دي بقى، بيمشي بنقط ايا كان اسمها، مش عايزين نقول الاسم. النقط مشكلتها في ايه؟ هي بتريحك بصوره وقتيه. صحيح. تمام. بس بعد كده تضطر تحط اكتر وتزود اكتر. بمعنى ايه؟ يقول لك انا الاول كنت بحط النقط دي مره كل اسبوع، بقت مره كل 3 ايام، بقت مره كل يومين، بقت مره كل يوم، بقت بخلص علبه في اليوم. ما بيعرفش ينام من غيرها، ما بيعرفش يتحرك من غيرها. دي مشكلتها انها بتاثر على عصب الشم، ممكن بعد كده يفقد حاسه الشم والتذوق، بتاثر على الغضاريف نفسها. واخد بال حضرتك؟ بتعمل فيها على المدى الطويل تضخم رهيب. فما يجي لي بعد كده ما بعرفش اعالجه، بقول له لا لازم عمليه. احنا بنحس انها بتخلينا نتنفس وبنستخدمها اكتر مؤقته في ادوار البرد. في ادوار البرد كانت طب حته ثانيه بقى يا دكتور معلش ليها علاقه بالقصه. في اجهزه بتاع كده بيتباع في الصيدليه، يقول لك حطه كده قبل ما تنام هيظبط الكلام ده. سيبك من الكلام ده. ليه اضرار؟ هو الفكره كلها ان انا لو انا عندي مريض بيشخر وعنده وزن زياده، تمام، والمريض ده بيحصل له انقطاع نفس اثناء النوم، وعملت له معمل النوم اثبت انه بيحصل له انقطاع نفس كتير، فحرصا على حياته بيشتري جهاز اسمه سيباب بيتعامل بيه لحين ما يشوف حل في مشكله الاوبيزيتي، وبعد كده يجي لنا نشوف. ما هو الاجهزه اللي بتتباع في الصيدليات صح يا دكتور؟ لا السيباب ده بيشتريه من شركه، سيبك من حط مش عارف يعني اللصقه دي واللزقه دي والبتاع ده معمل النوم عشان يعرف ان بيجي له انقطاع نفس ولا لا. مره بقى هو بيروح بيعمل فحص معين اسمه معمل نوم، الفحص ده بينام فيه، بيحددوا فيه مشكله الشخير، وبيحدد نفسه بيقطع كم مره في الساعه. احنا مش متعارفين اصلي على موضوع معمل النوم ده، فعشان كده انا حاسه المعلومه نقولها للناس. ده معمل النوم ده زي فحص، زي اشعه بيعملها عشان نقدر نعرف هو نفسه نقدر نحدد نفسه بيقطع كم مره، ونقدر هل في مصر كده؟ انا عارف بره مصر بيروح يبات ليله في المستشفى وبيتحط على جهاز مظبوط. لا موجود جوه مصر، موجود كتير. طيب احنا معانا تليفون مدام صفاء، اهلا بيكي. اهلا بحضرتك، صباح الخير. صباح الفل، اتفضلي. انا بس كان عندي قصه طويله كده مع الجيوب الانفيه والشخير وفتحه يعني ممكن نقولها باختصار عشان نخلي دكتور يقدر يفيدك فيها ويجاوب عليك. انا الجيوب الانفيه من كتر كتمتها بتخليني بالليل فاتحه بقي ومش قادره اخد نفسي، وبالنهار تمام، لدرجه ان انا بقيت انفخ بالجيوب الانفيه ففرقعت طبله الودن. عملت 3 عمليات. المهم انا عندي بنات دلوقتي وحاسه ان القصه ابتدت تتنقل لهم. هم عندهم 4 سنين ونص، فهل دي وراثه؟ هم عندهم مشاكل في التنفس والشخير؟ وساعات بينفخوا برضو بجيوب الانفيه كده ومش قادرين ياخدوا نفسهم، يقولوا مش قادرين نتنفس. بالليل بيفتحوا بقهم واحيانا بيشخروا. شكرا ليكي وسلامتك، الف سلامه. هو الحساسيه طبعا ده مرض وراثي، فهي هتلاقي القصه عندها او معظم مشاكل الجيوب الانفيه بتبقى سببها حساسيه. الحساسيه ادت الى تضخم في الغضاريف، مناخيري اتقفلت، والحساسيه طبعا ده مرض وراثي. يعني هي كده فممكن الاولاد يبقى عندهم برضو حساسيه تمام كعامل وراثي خدوه من الام، والحساسيه عامله لهم تضخم في الغضاريف، عامله لهم افرازات كتيره في الانف، عامله لهم انسداد في الانف. 4 سنين ونص تبتدي، او انا كنت عايزه الحاجه كده من سن كام؟ عادي لا مش الاصابه بالحساسيه، ابتدي العلاج او لو جراحه هل ليها سن معين؟ ما احنا اتفقنا بقى. لا الجراحه دي حلو السؤال ده. بصي لو في لحميه خلف الانف عند الطفل وسداله الانف دي، واللحميه حجمها كبير، دي بنبدا نعمل له العمليه من عمر 6 شهور. هتلاقيه مش صغير، ده بيقولوا بعد 3 سنين من 4 سنين، الكلام ده قديم. دلوقتي في ظل وجود المنظار وفي ظل وجود الكوبليشن انا بعمل العمليه من عمر 6 شهور، لان احنا لو سيبنا اللحميه دي عند الطفل اولا
شخيره اثناء النوم انه مش عارف ينام كويس، ده هيأثر على طلوع الجروث هرمون اللي هو هرمون النمو، وده هيأثر على النمو البدني والعقلي. لو سبناها هتقفل قناه تستاكيوس اللي بتوصل من الانف للاذن، فتعمل ارتشاح ميه ورا الطبله، فمش هيسمع كويس، فده هيأثر على سمعه وعلى النطق. طبعا فلازم يعملها، لازم اللحميه دي تالت حاجه هتأثر على القلب، بتعمل تضخم في عضله القلب، بتعمل ارتفاع في ضغط الشريان الرئوي، بتأثر على الأسنان. طب عادة يا دكتور الطفل اللي بيعملوا له لوز بيروحوا شايلين عاملين اللحمية معاه في نفس الوقت. لا بس 6 شهور بالنسبة لنا دي جديدة، يعني ان هي تبقى بدري كده. 6 شهور احنا بنشتغل عادي طالما حجمها كبير وعامل انسداد كلي في الأنف والممر الهوائي. هل يا دكتور منطقي ان انا لما اعمل للطفل لوز لازم اخد معاه اللحمية؟ لا مش لازم. ولا عملت اللحميه لازم اخد اللوز. كتير يقول لك خلاص بالمره هي عمليه بالمره. الكلام ده اولد، الكلام ده كله قديم. ان اللي بيعمل اللوز بيعمل اللحميه، واللي بيعمل اللحميه بيعمل لوز. صحيح. لا احنا بنشيل الجزء اللي عامل مشكله. انا عندي اللحميه هي اللي عامله المشكله، خلاص بشيل اللحميه. طالما اللوز حجمها كويس، الهواء يعدي من الانف ويعدي من البلعوم الانفي ويعدي من البلعوم الفمي ويدخل عندي منطقه الصدر بدون اي اعاقات، واخد بال حضرتك. لكن لو اللحميه مع لوز كبيره وحتى لو ما بتلتهبش بس كبيره وسد الفم، لا اشيلها مع اللحميه، لان كده الهواء هيعدي من الانف بس هيجي في منطقه البلعوم الفمي ويقف. يبقى مش لازم اللوز، يبقى معاه اللحميه، ده على حسب ما الطبيب يقول. معانا استاذه مريم. استاذه مريم اهلا بيكي. الو صباح الخير. صباح الفل. صباح الفل. كل سنه وحضراتكم طيبين. وانت طيبه. اتفضلي سؤالك. انا بنتي بتشخر بالليل. عندها كام سنه؟ 2 و7 شهور بالظبط. تمام. كشفت لها قبل كده ولا بس هي ملاحظه الموضوع الشخير بس؟ بتقولي ايه؟ انت كشفت لها فحصتيها قبل كده وديتيها للدكتور؟ لا هو انا بقى يعني انا بقول ممكن لحميه لما اشيلها هتبقى تمام. ممكن ما يطلعش فيه لحميه وتبقى لوز كبيره هي اللي سد الحلق وهي اللي مسببه الشخير. وممكن يبقى لا ده ولا ده ويبقى حساسيه في الانف، وممكن ما يبقاش ولا اي حاجه من دول، بس في مشكله في الافرازات، ان الافرازات سميكه وافلالي. تنصحها بايه يا دكتور؟ يعني لازم يا جماعه فحص، لازم فحص. مش كل طفل بيشخر يبقى عنده مشكله لحميه او لوز. مش لازم. ايوه. ممكن حساسيه، ممكن افرازات، ممكن افرازات، ممكن بيجز على اسنانه، ممكن مشكله في التركيب التشريحي بتاع الفم والحلق. يعني مش لازم يا جماعه. احنا ليه كل طفل بيشخر بنقول لحميه، وليه كل واحد كبير بيشخر نقول لحميه؟ حضرتك نورت لنا اسباب ما تجيش في بال حد، يعني موضوع ترتيب الاسنان وشكل الفك يسبب الشخير برضو، دي ما تجيش في بالنا غير طبعا تركيب التشريحي بتاع الفم والحلق طبعا لو في مشكله فيهم طبعا تعمل شخير. لو في مشكله عندي في مفصل الفك تعمل شخير. لو بجز على اسناني وانا نايم دي يعمل في طفل يعمل شخير طبعا. هل في حاجات معينة ممكن احنا نعملها في البيت؟ يعني النهارده انا زي علاج الحساسية، ممكن حد من نفسه زي ما كان سحاب الحكي على النقط في التنفس، في ناس بتحط برضو بخاخات او بتاخد بخاخات، تحط حاجات تحت اشراف طبيب. بس ده احنا كتير بنبقى عشان ما ادخلش في مشكلة كبيرة اضطر فيها ان انا لما اروح للدكتور يقول لي انت محتاج عملية بسبب استخدامي الغلط لدواء. طبعا ابيوز، سوء استخدام النقط والبخاخات والكلام. دكتور نصيحه لحد نايم جنب حد بيشخر، امتى يصحيه؟ امتى يقول له قوم؟ سؤال جميل قوي. اشكرك. يصحيه لما يحصل اسليب ابنيه، يعني هو بيشخر فجاه ما فيش صوت، ما يقولش بقى انا ارتحت وهو بطل يشخر يلا كويس مصلحه. لا خلي بالك، ده نفسه قطع. ده انت لو ما صحتوش وما فوقتوش حقيقي ممكن يموت. ممكن ما حدش يحس بيه. يعني ممكن يا دكتور موضوع الشخير ده يؤدي للوفاه؟ طبعا. الاكسجين بيقل، ثاني اكسيد الكربون بيعلى، ممكن يحصل ارست، القلب يقف. لكن الواحد لو صح اللي جنبه ده كل دقيقه اول ما يشخر برضه مش اول ما يشخر، اول ما النفس يقطع. انا قصدي اللي بيقوم متكدر وحاسس انه مش نايم طول الليل بيبقى بسبب كده. يعني لو واحد بيشخر الطرف الثاني يبقى واخد باله. بالظبط. فيقعد صحي جنبه طول الليل عشان بس يصحيه. ده حاجه صعبه جدا. يا مدام امال صباح الفل. يا مدام امال. الو صباح الفل. صباح الخير. صباح الخير. اتفضلي. الله يخليك. اتفضلي سؤالك. السؤال حضرتك انا بسأل هل في ترابط ما بين الاحبال الصوتيه وبين الشخير؟ ترابط بين الاحبال الصوتيه والشخير يا دكتور؟ الاحبال الصوتيه تعمل اكتر اللي هو مش شخير، استرايدور، يعني صوت اللي هو ايه، اللي هو الشهقه اكتر منه شخير. يعني واخده بال حضرتك اللي هو يعني ايه استرايدور، اللي هو يعني يعني كانه بيشهق كده اكتر منها ان هو بيشخر.
ما بيبقاش صوت الشخير بتاع المشاكل لا مش الشخير اللي هو الشخير بتاعنا اللي احنا متعودين عليه اللي هو السنورنج. هي بتعمل بعض الشخير بس بيبقى اكتر اللي هو استرادور، حاسه ان هو بيشحق. الوقت خلص بس سريعا، حد بيسال حضرتك السجاير ليها علاقه بالشخير؟ السجاير بتعمل شخير. السجاير تعمل شخير. الهيفي سموكر يعمل شخير طبعا. تمام. انا بشكرك جدا دكتور محمد الزيادي، استشاري جراحات ومناظير الانف والاذن والحنجره بكليه الطب جامعه عين شمس. نورتنا جدا يا دكتور. ربنا يخليك. وانا عايز اقول لحضرتك عشرات التليفونات، احنا بنعتذر للناس اللي كانت بتتصل طول الوقت، على قد ما قدرنا خدنا الاتصالات يعني. شكرا يا دكتور، وبنشكر حضرتك لان الحكايه ما بقتش اننا نصحي بعض او نتضايق بس من الصوت، لكن الموضوع ممكن يوصل يبقى فيه خطر على حياه الواحد، فخلي بالكم وتعالجوا، واللي عنده مشكله يروح يفحص نفسه زي ما دكتور قال لنا النهارده. دلوقتي نخرج معاكم لفاصل ونرجع نشوف الحياه امل ومبادره وزاره التضامن الاجتماعي.